عليكم. اليوم معنا الاخ اسماعيل. تحياتي لخوتي والمتتبعين ديالنا. الموضوع ديالنا غنهضروا على لولا الظروف. علاش حنا ما يكونش عندنا شي لولا الظروف في اقليم تاونات؟ عندنا لولا الظروف غير ديال الكوميساريات، لولا الظروف ديال la brigade ات. بنادم يبغي يدبر عليك. حتى حنا بغينا شي واحد بحال الياس المالكي يديرنا حتى حنا شي مساعدة ويدينا لفرنسا ويدينا لايطاليا، حتى حنا نلعبوا كره، نديروا كلش. خويا اسماعيل. قال لك اجي تونا طلعوا علينا، حتى حاجة ما فيها زينه. ومصاب صابنا غطرقان حنايا. باش نقول لكم اللي كاين، والو ما عندنا لا لعابه كره، ما عندنا والو في هاد البلاد هذه، غير الميزيريه والجفاف، غير الله يحفظ وصافي اقطع. والله يرحمنا والله يسهل علينا حتى حنا والله يسهل على الجميع والله يوفق خويا لولا الظروف. وبلادنا شتي بلادنا، اقسم بالله لا كنموتوا على الاقليم كامل، ولكن بلادنا اللي فيها ما كيخدموهاش. وكانوا كيخدموا كراتونات، ويلي وكراتونات عندنا ديال بحال حق الله. وقطع، الله يدير الخير. خلاصة القول، تحياتي لحيينا وحياونا وحيا ولاد ولادنا، وحنا المنطقة كنموتوا عليها وديما العمالة تاونات، وغنبقاو كنديروا لكم فيديوهات ديال المنطقة والتراث ديال البلاد. شي كلمة من عندك؟ واللي بغيت نقول لكم الخوت، بغينا شوية ديال الاخوة ونتعاونوا بعضياتنا، وشي يبغي شي وشي يبغي الخير لشي. ماشي كتلقى بنادم حاقد عليك على والو، لا اخوه لا عائله. هادشي نقول لكم، الله يدير الخير وصافي. جينا في هاد المحيط، الله يدير الخير والله يسهل على كل واحد. واللي شاف هاد الفيديو هذا، سير الله يسهل عليك والله يخليك الميمه والله يرحمنا بالشتا. هذه هي اهم حاجه، الله يرحمنا بالشتا. والدنيا راه ولات صفرا، ولات صحراء. الله يدير الخير. تحياتي، وكنحيي المتتبعين ديال خويا اسماعيل، كنعطيهم التحية من تيسا. تحياتي لهم واحد واحد. او اي واحد، تحياتي للجمهور ديال الحيانه number one، داخل الوطن ولا خارج الوطن، وتحياتي ولاد بلادنا فين ما كانوا، المتتبعين ديالك راه هما ديالي باش تعرف شنو الله كاين. يحفظك خويا اسماعيل. تحياتي لولاد بلادنا. وقطع، الله يدير الخير. و dédicace الناس تيسا من عن عيشه وعلى تيسا فيا الفقصه ايامي. ايامي ايامي، الله يسهل على الجميع. الله يبعد علينا شي محامي. وحتى دوك الناس اللي ما كيبغيوناش، والله الا راكم في القلب. والله الا كيبغيونا كاملين بالله، والله ما بغاونا تنجبد الحبيبة الطويلة. ومرحبا بك اخويا اسماعيل في تيسا. اي شوف اي وقيته جيتي لتيسا، والله الا مرحبا بك. وخصك ما كرهناش تجيب لنا ام عايشه وتضرب معنا شي نص نهار ولا نهار. الخوت، انا كنقولها على المباشر، الله يحفظك، انا كنقولها على المباشر، بغينا ام عايشه تجي وتزورنا في تيسا. يمكن راه ما عمرها جات لتيسا واخا قريبه لينا. كتجي وجد غير شي ساعات كسكسو، والله تنجيبها. لا غنكبروا بها، والله وجات تنكبروا بها بالله، اقسم بالله. انا كنقولها وشاهد الله اللي شاهد. مالك شانق عليا؟ شارق عليك حيت خويا وعزيز عليا اسماعيل. شوف. وكنعطيه التحية وتحياتي لجميع المغاربة داخل وخارج ارض الوطن. انت مرحبا بك في الدوار، دوار وحسدوني عليه. دوار دوار وحسدوني عليه. خويا شوف خويا اسماعيل ود عايشه، والله الا القلب الكبير، قسما بالله والله الا القلب الكبير. وكيتلاقاونا الناس هنا كيسلموا علينا، فهذا شرف كبير لينا وشرف كبير للاخوة اللي كيبغيونا وكيبغيونا من القلب. والاخ اسماعيل والله الا القلب الطويل، قلب الحبيبة الطويلة، باش معروف الحبيبة الطويلة. صافي بوعروس، تحياتي الناس بوعروس. بوعروس، وتحياتي لقبيلة الحياينه والمغاربة كاملين، جميع المدن من طنجه للقويره. وفي خاطر حب قلبي راه دابا قفطان صفار دابا في هذا العام مع الجفاف، الله يحفظه صافي. مول القفطان الصفار ما بقاش الوردي. الجفاف. اقطع، الله يدير الخير، الله يسهل على كل واحد. تحياتي. شا خويا اسماعيل، والله الا تيسا زوينة الصراحة. الصراحة فريجه، والله الا فريجه، حتى انا عايشه في السبع. غير هو هذا الجفاف اللي نتمناو من الله يرحمنا بالشتا. كلشي على الشتا، عرفتي ملي كتكون الشتا كتطلع على دابا انت كتشوف هاد الاجواء، حنا غاديين كنتمشاو على الاجواء كيفاش دايرة، زوينة تبارك الله. ولكن خص ضروري تكون الشتيوه. الشتيوة. هي اللي كيجي معها الله الصابع. يرحمنا يا ربي. والعام كيطلع زوين والله.